Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Toujours dans l'unité 1, la lecture, la page 16, صفحة 16. Les types de texte, أنواع النصوص. Avant la lecture, قبل القراءة. Observe les deux pages et lis les titres des textes. Que remarques-tu? لاحظ الصفحتين وقرأ عناوين النصوص. ماذا تلاحظ؟ العنوان الأول ديال لو تكست الأول 1, 2, j'ai pendu un œuf. Texte B, un beau tableau avec des coquilles. 2. Texte C, l'oie aux œufs d'or. L'oie aux œufs d'or. Texte D, les femelles des oiseaux pondent des œufs. شنو كنلاحظوا في هاد لي تيتر كاملين اللي قرينا؟ كنلاحظوا تكرار لا ريبيتيسيون ديال واحد الكلمه اللي كتكرر. عندنا هنا لي زو او زو ان نوف، وفي لو تكست بي كذلك عندنا لي زو البيض، يعني لا ريبيتيسيون دو مو اف اي زو، يعني هاد لي تكست غيهضروا لنا على البيض. هادشي اللي لاحظنا. نقراو لي تكست ونشوفوا واش بصح هادشي اللي لاحظنا ولا ماشي بصح. نقراو لو تكست الاول ا، نقراوه قراءه ومن بعد نشرحوه. 1, 2, j'ai pendu un œuf. 1, 2, j'ai pendu 2 œufs. Dit la poule bleue. 1, 2, 3, j'en ai pendu 3. Répond l'oie. 5, 6, 7, j'en ai pendu 7. Répond la poulette. 8 et 9, qu'il est beau mon œuf. صافي غنشرحوه دابا. شوفوا شنو كيقصد لنا هاد البويت. 1 2 يعني 1 2. j'ai pendu 2 œufs، بيضت 2 بيضات. دي لا بول بلو، تقول الدجاجة الزرقاء. دابا هادي الدجاجة الزرقاء قالت لنا 1 2، انا ولت 2 بيضات. 1 2 3، 1 2 3. j'en ai pendu 3، بيضت انا بيضت 3. répond l'oie، تجيب الإوزة. هادي لوا، هادي ولدت 3. 5 6 7، j'en ai pendu 7. 5 6 7، أنا بيضت 7. répond la poulette، تجيب الدجاجة. 8 et 9، 8 9. qu'il est beau mon œuf، كم هي جميلة بيضتي. صافي دابا هنا في هاد البويم عندنا لوا ولا بول بلو اي لا بوليت، هادو كيهضروا بيناتهم كيغني. كتقول لهم وحده انا ولدت 3، الاخرى ولدت 7، كتقول لها انا ولدت 2. صافي يعني هنا كيهضروا لنا على البيضات وشحال ولدوا من بيضات. دوزو لو تكست بي. un beau tableau avec des coquilles d'œufs. Ce beau tableau de la tortue en mosaïque est réalisé grâce au collage de coquilles d'œufs sur le simple dessin d'une tortue, collé sur un rectangle de carton. La mosaïque de coquilles d'œufs a permis de donner du relief à la carapace de la tortue. Le coloriage des coquilles d'œufs en jaune paille orné de taches gris-noires a rendu le tableau fascinant. D'accord? On répète la lecture. Un beau tableau avec des coquilles d'œufs. Ce beau tableau de la tortue en mosaïque est réalisé grâce au collage de coquilles d'œufs sur le simple dessin d'une tortue,
collé sur un rectangle de carton. La mosaïque de coquille d'œuf a permis de donner du relief à la carapace de la tortue. Le coloriage des coquilles d'œufs en jaune paille ornées de taches gris-noir a rendu le tableau fascinant. نشرحوا دابا لو تكست نشوفوا المعنى ديالو. قلنا لو تيتر ce tableau un beau tableau avec des coquilles d'œufs يعني واحد اللوحة جميلة بقشور البيض. Ce beau tableau de la tortue en mosaïque هاد اللوحة الجميلة ديال السلحفاة en mosaïque. موزايك هو واحد النوع ديال الزليج كيكون يعني sous forme دي هكا دي بتي مورسو حدا مورسو كيكوننا موزايك. est réalisé grâce au collage de coquilles d'œufs يعني درناه لصقنا ديك القشرة ديال البيضة فرتتناها ولصقنا وحدة داكشي عطانا الشكل ديال الموزايك كما كنشوفوا هنا في الصورة. au collage de coquilles d'œufs sur le simple dessin يعني فوق هذا الرسم البسيط d'une tortue ديال السلحفاة collé sur un rectangle de carton ملصقينها على واحد الريكتانغل مستطيل ديال الكرتون. La mosaïque de coquilles d'œufs a permis de donner du relief à la carapace de la tortue. ديك لا موزايك دو كوكي دوف يعني ديك القشور ديال البيض قطعة حدا قطعة اللي عطاتنا كوم اون موزايك مكناتنا باش عطاتنا واحد لو غوليف الكراباس يعني الكراباس هي ديك القشرة ديك القوقعة ديال الطورتو هذيك هي الكراباس ديك القشرة ديالو الفوقانية ديك القشور ديال البيض مكناتنا باش تعطيها واحد لو غوليف يعني داك القشور ملي كدوزي يديك هكا كيجيو باينين خارجين من واحد السطح شي حاجه هكا كتجي خارجه على شي سطح هذاك هو لو غوليف. لو كولورياج دي كوكي دو اون جون باي يعني التلوين ديال ديك القشور ديال البيض بلو جون باي ديك الاصفر ديال باي هو ديك التبن اللون ديال التبن كيكون بحال ذهبي. اورني هي مزوق ديكوري ولا مزين. دو طاش غري نوار يعني مزين ديك لي طاش ديك البقع الغري نوار الرماديه والسوداء a rendu le tableau fascinant يعني عطاتنا واحد الجماليه للطابلو رجعاتو جميل ورائع. ندوزو دابا التكست سي. loi aux œufs d'or يوزع داتو البيض الذهبي ولا صاحبة البيض الذهبي اللي كتولدنا البيض ديال الذهب. اي هنا ديجا كانت شي هضره قبل يعني هاد لو تكست ماخوذ مشي قصه ولا مشي استوار يعني هنايا هاد لي دو كروشي هادو وفوسطهم لي 3 بوين يعني ديجا شي هضره كاينه قبل يعني راه كانت شي باج ولا يعني هذا راه ماخوذ من الوسط ديال شي قصه. Et chaque nuit, Loi pondit un œuf d'or, aussi gros, aussi beau, aussi parfait que le premier. Au bout d'une semaine, Joseph acheta des terres et quelques vaches, mais elle n'était pas encore vraiment aussi riche qu'il le souhaitait. C'est bien long, dit-il à sa femme. Pourtant, cet oie doit avoir une quantité d'œufs en or dans le ventre. Pourquoi attendre si longtemps? Je vais les prendre tout de suite. Aussitôt dit, aussitôt fait. Joseph empoigna un couteau, tua l'animal et lui ouvrit le ventre. Hélas, le fermier avait beau se frotter les yeux, il ne voyait pas le moindre petit œuf d'or. Oh là là, gémit sa femme. Qu'est-ce que tu as fait? Nous voilà bien avancés maintenant. Si seulement nous avions eu la patience d'attendre, maintenant nous ne serons plus jamais riches.
De ce jour, Joseph ne rêva plus jamais de devenir très riche. نشوفوا المعنى ديال هذا النص. قلنا لوا او جو دور يعني الإوزة اللي كتولد لنا البيض الذهبي. اي شاك نوي وكل ليلة الإوزة كتبيض بيضة ذهبية. كل ليلة كانت كتولد له هاد جوزيف كتولد له بيضة ديال الذهب. اوسي غرو يعني كبيرة، اوسي بو زوينة، اوسي بارفي كو لو بروميير. ديما البيضه اللي كيولدها اللي كتولد له احسن من البيضه اللي ولدت له قبل الليله اللي قبل، يعني كل بيضه كتكون احسن من البيضه اللي قبل منها. au bout d'une semaine يعني au bout d'une semaine في سيمانه، في ظرف سيمانه، جوزيف اشتا دي تير اي كيلكو فاش. جوزيف شرا اراضي وبعض البقيرات، يعني بداك البيضه اللي كان كيبيع بداك الفلوس ديالها كان كيشري هادشي. mais elle n'était pas encore vraiment aussi riche، يعني واخا عنده هادشي كامل ما كانش يعني غني بزاف كما كيتمنى كي لو سويتي. c'est bien long dit-il à sa femme، يعني هادشي مطول طويل قالها لمراتو. pourtant cet toit doit avoir une quantité de en or dans le ventre. قال واخا هكا راه يكون عندها هاد الإوزة راه يكون عندها البيض في كرشها، مادام كل نهار كتولد لنا كل ليله كتولد لنا بيضه دونك راه يكون عندها البيض في كرشها dans le ventre. pourquoi attendre si longtemps؟ علاش نبقاو نعاينو حنا كل ليله تولد لنا؟ je vais les prendre tout de suite، يعني غنمشي دابا غنجبدهم كاملين. aussitôt dit aussitôt fait، يعني كيما قال ديك الهضره مشى طبقها. جوزيف empoigna un couteau، جوزيف خدا واحد الكوتو واحد الموس. تيا لانيمال قتل ديك ذبح ديك الإوزة. et lui ouvrit le ventre، فتح لها الكرش ديالها باش يجبد البيض الذهبي. hélas le fermier avait beau se frotter les yeux، يعني le fermier يعني المزارع اللي ساكن في لافيرم كنقولوا له fermier. المزارع كان خاصو يحك عينيه مزيان، يعني ما مصدقش. il ne voyait pas le moindre petit œuf d'or، يعني ما بانتلو حتى شي بيضه. اقل بيضه اقل عدد من البيض ما كاينش، يعني حتى بيضه ما لقاها. او لا لا جيمي سا فام، يعني او لا لا قالتها مراتو يعني بتاسف. كاسكو تي فيش هادشي درتي، شنو درتي؟ نو فوالا بيان افونسي مانتونون، يعني زربنا بزاف. افونسي يعني غير زربنا وصافي. si seulement nous avions eu la patience d'attendre، وكان غير صبرنا شي شويه وعينا. maintenant nous ne serons plus jamais riches، دابا ما غاديش يكونوا كاع عندنا الفلوس، ما غاديش نكونوا اغنياء. de ce jour Joseph ne rêva plus jamais de devenir très riche، يعني من هذا النهار جوزيف صافي ما غاديش عمره ما يبقى يحلم غادي يولي غني. ندوزو دابا التكست الدي. les femelles des oiseaux pondent des œufs، يعني الاناث ديال الطيور كيبيضوا البيض. وعندنا هنايا واحد بحال واحد مقطع جانبي ديال البيضه، مقطع جانبي ديال البيضه باش كنشوفوا المكونات ديالها مناش كتكون، يعني العناصر المكونه للبيضه. كنشوفوا هنا لو بلون هو ديك المح الابيض، ديك البيض الدخلاني اللي كنقشروا البيضه وكنلقاوه ابيض، هذاك هو لو بلون. عندنا هنا لو جون المح ديال البيضه، الصفر ديال البيض. عندنا هنا لي مونبغان هما واحد بحال واحد القشيرات رقيقين، بحال واحد الغشا ولا واحد القشره رقيقه كتكون ما بين القشره البرانيه لا كوكي وهذاك لو بلون دوف، كتكون ما بين القشره والبيض البيض واحد القشره رقيقه كتسمى لي مونبغان. هنا لا شامبر دير، هنا في القاع ديال البيضه من التحت. ديما من كنسلقوا البيضه وكنبغيو نقشروها كنلقاو بحال واحد الحفره صغيره كيكون فيها الهواء، هذيك هي شامبر دير، بحال واحد الغرفه ديال الهواء.
صافي هادوما المكونات ديال البيضه. dans un œuf d'oiseau في البيضه ديال الطائر on distingue كنلاحظوا ولا يعني كنلاحظوا كنشوفوا شنو كاين. كنلقاو لا كوكي بلانش او كولوري. لا كوكي هي القشره الخارجيه، بلانش او كولوري كتكون اما بيضاء اما كتكون ديك اللون اللي كيكون عندنا في البيض، ديك كتكون ملونه مارون ولا مارون كلير ولا كتكون بيج ولا مارون. وكنلقاو عاوتاني دو فين ممبران، واحد ديك القشيرات رقيقين كي سون كولي لون كونتر لوطر، كتكون لاصقه وحده على وحده. sauf au gros bout de l'œuf où elles se séparent pour former la chambre d'air. يعني كيكونوا ملاصقين على يعني على البيضه كامله الا في واحد الجهه هذه، الا او بو يعني دو لوف، هنا فين كيكون الهواء، هنا فين كيكون الهواء ما كيكونش لي ممبران. لو جون سيتوي او ميليو دو بلون، الصفر كيكون في الوسط ديال الابيض. C'est une boule entourée d'une fine membrane. واحد كتكون اون بول بحال واحد الكريه، يعني داك الصفر البيض عباره عن كريه كيكون حتى هو محاط بواحد الممبران رقيق، واحد غشاء رقيق. صافي ندوزو دابا après la lecture. Après la lecture, de quoi parle-t-on dans ces 4 textes? علاش كنهضروا في هاد النصوص الاربعه؟ علاش كنهضروا؟ قلنا كنهضروا على البيض. قلنا هنا après la lecture de quoi parle-t-on dans ces 4 textes؟ علاش كنهضروا هنا في هاد النصوص الاربعه اللي قرينا؟ علاش كنهضروا على les œufs، على البيض. هاهي on parle des œufs، on parle des œufs. قلنا في pluriel ما كنطقوش الاف، كنقولوا des œufs. parle-t-on des œufs de la même manière؟ واش كنهضروا على البيض في هاد لي تكست، في هاد النصوص بنفس الطريقه كما هضرنا عليه في ا، في بي، في سي، في دي، بنفس الطريقه ولا لا؟ دونك نو، ما هضرناش على البيض بنفس الطريقه. نو، dans chaque texte on parle des œufs d'une manière différente. يعني في كل تكست هضرنا عليه بطريقه مختلفه. وغادي نشوفوا من بعد الطرق اللي هضرنا بهم. 4. Dans quel texte raconte-t-on une histoire؟ يعني في اي نص كنعاودوا واحد الحجايه، واحد القصه عاودناها هنايا. هذه راه غير قصه، هذه راه ماشي حقيقيه. هذه لوا او زو دور، الاوزه اللي كتولد البيض الذهبي، يعني هذه هي سي اون هيستوار، يعني شي حاجه اللي ماشي فري. دونك شنو قلنا؟ dans le texte C، dans le texte C on raconte une histoire. dans quel texte raconte، هذه جاوبنا عليها. dans quel texte décrit-on un objet؟ في اي نص كنوصفوا واحد الشيء، شي حاجه كنوصفوها. فين وصفناها؟ واش في لو تكست ا، بي ولا سي ولا دي؟ وصفناها في بي. هيا dans le texte B فاش هضرنا على لا تورتو، فاش وصفنا لا كوكي، لا كاراباس ديال لا تورتو. دوزو لي زيكزيرسيس الاخرين. dans quel texte donne-t-on des informations؟ في اي نص عطاونا المعلومات، عطاوها لنا هنايا في الدي. هذا سي ان تكست انفورماتيف، عطاونا فيه دي انفورماسيون، قالوا لنا هذا شنو سميتو، هذا شنو سميتو، القشره البرانيه شنو سميتها. دونك ce sont des informations، معلومات. donc dans le texte D. dans quel texte l'auteur joue-t-il avec les mots؟ في اي نص l'auteur الكاتب كيلعب لنا بالكلمات. شنو قلنا اللعب بالكلمات؟ راه شفناه في الدرس السابق ديال j'ai vu le menuisier.
ديال البويم ديال جي في لو منوزيي تما لو بويت il joue avec les mots يعني كيلعب بالكلمات. قلنا كنلعبو dans un poème يعني l'auteur joue avec les mots dans le texte A في النص A. ندوزو دابا l'exercice numéro 8. complète les phrases avec أتمم هاد الجمل ب un récit واحد النص سرد سردي une poésie يعني قصيدة ولا نص شعري une description يعني وصف un extrait d'encyclopédie يعني واحد المقتطف من موسوعة وهاد الموسوعة بين في غالب الأحيان تكون علمية. لو تكست A اي شنو لو تكست A نشوفوه ensemble شنو هو ديجا شفناه ها هو لو تكست A شنو هادي سي واش اون بويزي ولا ان ريسي ولا اون ديسكريبسيون ولا شنو هادي سي اون بويزي دونك غنجيو هنا ونكتبو اون بويزي. لو تكست A est une poésie. لو تكست B اي B شنو فيه ديك لا طورتو هذاك شنو كيدير لنا هذاك كيوصف لنا لا طورتور قلنا سي اون ديسكريبسيون يعني لو تكست بي اي est une description يعني وصف نص وصفي كيوصف لنا ان اوبجي واحد الحاجه. لو تكست سي شنو فيه هذيك القصه اللي قرينا ديال الاوزه اللي كتولد لنا البيض الذهبي شنو هذيك سي ان ريسي يعني واحد النص سردي يعني كيعاود لنا شي حاجه est un récit. لو تكست دي هذا الاخراني ديال البيضه هذا سي ان اكستري دون انسيكلوبيدي هذا مقتطف من موسوعه علميه غادي نديروه هنايا est un extrait d'encyclopédie صافي واضح. On passe maintenant à je retiens. نمرو je retiens. Pour reconnaître les différents types de textes pour reconnaître باش نتعرفوا على مختلف انواع النصوص شنو خصنا نديرو je dois observer يعني je dois يعني je suis obligé je dois يعني خصني je dois observer leur forme. La forme هو الشكل ديالهم qui va m'aider à les identifier اللي غيساعدني باش نتعرف عليهم باش غنتعرف على ان تكست. اول حاجه كنشوفها من لا فورم واش سي اون بويزي ولا سي ان ريسي ولا من الشكل ديالو. je fais attention غادي ننتبه لايش غنتبه à la disposition du texte sur la page يعني كيفاش محطوط كيفاش مكتوب لو تكست sur la page هذيك غنشوف طريقه الكتابه ديالو غنعرفوا لو تيب ديالو. غادي ننتبه je fais attention لايش à la présence ou non يعني لوجود او عدم وجود les sous-titres et de dessin واش كاين دي ديسان رسومات ولا دي sous-titres هما ديك العناوين الصغيره بحال اللي كنقولوا بحال اللي كنديروا كيكون واحد العنوان كبير وتحته واحد العنوان صغير بحال اولا كبيره اولا صغيره ديك لي sous-titres داكوغ. غادي نتابع واش كاينين ديك العناوين الصغيره واش كاين شي رسومات شي دي ديسان سور يعني حدا لو تكست. à la longueur غادي نتابع عاوتاني je fais attention à quoi à la longueur الطول ديال لو تكست par rapport aux illustrations يعني غنشوف الطول ديال لو تكست par rapport بمقارنه بلي زيلوستراسيون. لي زيلوستراسيون هما ديك الملصقات اللي كيكونوا وحده لو تكست بحال لي بوند ديسيني لي زالبوم لي تكست. دابا غادي نتعرفوا على لي تيب دو تكست. Les textes qui racontent une histoire sont des textes narratifs. النصوص اللي كيعاودوا لنا شي حكايه ولا شي قصه sont des textes narratifs يعني سرديه.
كتسرد لنا واحد الحكايه، واحد الاحداث كتكون متسلسله. les textes qui donnent des informations sont des textes informatifs. نصوص كي نو دون اللي كتعطينا معلومات فهي نصوص معلوماتيه كنستافدوا منها، بحال هذا الشيء اللي هذا لو تكست دي اللي كيورينا المكونات ديال البيضه، هذا سي ان تكست انفورماتيف استفدنا منه من معلومات. ندوزو les textes qui décrivent une personne, un animal, un objet sont des textes descriptifs. النصوص اللي كتوصف لنا شي شخص ولا شي حيوان ولا شي اوبجي شي شيء sont des textes descriptifs، يعني نصوص وصفيه كيكون كيوصف لنا فيها شي حيوان هكا شنو عنده، شنو الفصيله ديالو، شحال عنده من سنه، فين كيكبر، شنو الاغذيه اللي كياكل. هذه سون دي تكست ديسكريبتيف يعني وصفيه كيوصف لنا شي حاجه ولا شي اوبجي كيوصف لنا كي داير، ها اللون ديالو، ها الطول ديالو، هذا يعني شي حاجه اللي كتوصف لنا كنقولوا لها ديسكريبتيف يعني نصوص وصفيه. بهكا كنوصلوا لنهايه الحصه. دابا درنا لاباج 16 و 17 يعني درنا صفحه 16 و 17 جمعناهم في حصه واحده. الى حصه مقبله بحول الله.